التسويف يعني تأجيل الأعمال والمهام إلى وقت لاحق. هذا الموضوع غادي يكون بالدارجة والفرنسي باش نستأنسوا بالفرنسي. بون، التسويف هو العاده اللي ما تتخليكش تتعلم الفرنسي. مثلا من تطلع لك لا نوتيفيكاسيون ديال لا فيديو تتقول لا ما فيا ما نتفرج، خلي حتى العشيه، وفي العشيه عاوتاني تتقول خلي حتى الغدا، ولا غدا تتقول خلي لبعدو، وانت غادي. فوالا. La procrastination est un mot qui fait peur à pas mal de personnes. La procrastination وهو التسويف. لا بروكراستيناسيون هذه واحد الكلمه اللي تتخلع بزاف ديال الناس. ايت ان مو، واحد الكلمه كي في بور ا با مال دو بيرسون، واحد الكلمه اللي تتخلع بزاف ديال الناس. سي لو في دو remettre, c'est le fait de remettre une action au lendemain à plus tard de manière régulière et habituelle. يعني لا بروكراستيناسيون وهو التسويف، وهو انك تخلي واحد لاكسيون، ريميتر اون اكسيون، تخلي واحد العمل او واحد المهمه تخليها لا غدا او تخليها فيما بعد، من دابا شويه او العشيه او شي حاجه، دون مانيير habituelle et régulière، تخليها بشكل منتظم، يعني دون فاسون ريغوليير، بشكل منتظم، اي habituel وبشكل اعتيادي. تتولي عندك واحد العاده، تبدا تقول دائما لا خلي العشيه خلي الغدا، يعني هذا هو التسويف، وهو من تقول خلي ماشي دابا، خليها لوقت اخر. فهمتني؟ بون، la procrastination c'est quand nous avons un objectif. La procrastination c'est quand nous avons un objectif qu'on n'arrive pas à remplir. يعني التسويف وهو من تيكون عندنا واحد الهدف ولكن ما قادينش نديروه، ما قادينش نديرو هذا لوبجيكتيف. سي كون نو افون ان اوبجيكتيف، عندنا واحد الهدف كون ناريف با ا رامبليغ، اللي ما قدرناش نديروه، اما العجز او جانا صعيب، داك الهدف او ديك الخدمه جاتنا صعيبه وتنبقاو ناجلوها، يعني وباش تنغطيو على العجز ديالنا تنديرو حاجه اخرى. يعني باش نغطيو على هذا العجز ديالنا اون في اوتر شوز ا سا بلاص، باش نغطيو على العجز ديالنا تنديرو شي حاجه اخرى، تنقولوا صافي خلي هذيك الصعيبه خليها حتى لغدا، ياك. on fait autre chose à sa place. On pourrait même aller jusqu'à dire que la procrastination، ونقدروا نقولوا هذا التسويف راه حاله مرضيه وراه مرض حقيقي. On peut même aller jusqu'à dire que la procrastination est une réelle pathologie. Oui, est une réelle pathologie. هي نقدروا نقولوا راه التسويف راه مرض حقيقي. Une réelle pathologie. Une réelle pathologie. يعني راه مرض حقيقي. Bon, et qui aura des conséquences. وعنده واحد العواقب، يعني نتائج وعواقب. Les conséquences وهما العواقب، عنده واحد العواقب وخيمة على الحياة ديالنا اليومية. Qui aura des conséquences néfastes dans votre vie quotidienne. يعني وعنده عواقب سلبية على الحياة اليومية ديالك. ويجينا نشوفوا راه بحال اللي تتكذب على راسك، او راك تتكذب على راسك، صافي نيشان. نبدا نقولوا لا غدا بعد غدا، لا خلي الشهر الجاي العام الجاي، يعني هذا هو التسويف. سوف، التسويف وهو سوف، وهو لا بروكراستيناسيون. بون، دابا نشوفوا بروفيسيونيلمون، يعني في لو كوتي الجانب العملي شنو تيوقع لينا. بروفيسيونيلمون votre productivité va s'en ressentir، يعني وعمليا حتى داك الانتاجيه ديالك في العمل غادي تاثر. va s'en ressentir، يعني à force de repousser vos tâches à faire، ومع كثرة انك تبقى تاجل المهام ديالك، à force تقول à force de repousser vos tâches à faire، لا خلي الغدا، خلي بعد غدا، خلي السيمانه الجايه، خلي الشهر الجاي. à force de repousser vos tâches à faire، ومع كثرة التأجيل vous allez être en retard، غادي تولي معطل في حياتك وغادي تولي معطل في خدمتك. vous allez être en retard، غادي تعطل في حياتك وغادي تعطل في الخدمه ديالك. et bâcler votre travail، وحتى الخدمه ديالك غادي توليها تترون فيها، غادي دير خدمه مرونه كما تنقولوا بالدارجه، غادي توليها تتكور، ياك.
et bâcler votre travail pour le rendre dans les temps. باش توجد ديك الخدمه في الوقت غادي تولي تترون تولي تتكور pour le rendre dans les temps. ياك بالنسبه لي كونسيكونس دائما نبقاو دائما في العواقب. vous avez été stressé et n'êtes pas satisfait de votre travail. يعني ومن بين هاد العواقب والنتائج يعني عصبتي راسك راك عصبتي راسك. vous avez été stressé. Vous avez été stressé et n'êtes pas satisfait de votre travail. وحتى انك ما غاديش تكون راضي على الخدمه ديالك. ياك دابا ندوزو للشق والجانب يعني النفسي والشخصي يعني بيرسونيلمون شخصيا يعني هذا التسويف هذا غادي ياثر عليك غادي ياثر على الحاله المزاجيه والنفسيه والشخصيه ديالك. التسويف غادي ياثر عليك. votre confiance en vous va diminuer. حتى ديك الثقه في النفس الثقه ديالك في نفسك غادي تاثر غادي تنقص غادي تهبط. va diminuer. votre confiance en vous va diminuer. يعني انا تنعطيكم هذه الفرنسيه راه تقدروا تستعملوها في مجالات اخرى. يعني تنسمعوا الفرنسيه ديال الفرنسيه مفتاحيه انك تقدر تستعملها في مشاكل اخرى او في امور حياتيه اخرى. كما قلنا votre confiance en vous يعني الثقه اللي عندك في نفسك غادي va diminuer. Et le fait de ne pas avancer dans vos projets va penser sur votre morale. يعني وانك ما تتطورش في العمل ديالك وما تزيدش لقدام في العمل ديالك. هادشي تيلعب على النفسيه ديالك. يعني va penser sur votre morale. ياك بون ارتاح ليا مع راسك. rassurez-vous يعني ارتاح ليا مع راسك كاين الحل. il est tout à fait possible d'en sortir. il est tout à fait possible d'en sortir. يعني تقدر تخرج من هذه الدوامه وتقدري تخرجي من هذه الازمه وتقدري تخرجي وكاين الحل. il est tout à fait possible يعني ممكن وبزاف انك تخرج من هذه الدوامه ديال التسويف. et de retrouver la voie de l'action dès maintenant. وتبداي في لاكسيون من دابا وتبداي في العمل من دابا وتبداي في القرايه الفرنسي من دابا. ياك et de retrouver la voie de l'action dès maintenant. bon pour ce faire je vous propose de suivre ces pratiques. يعني انا غادي نعطيكم واحد النصائح نعطيكم واحد نقولوا عفوا. pour ce faire je vous propose de suivre ces pratiques. يعني تبعوا معايا هاد النصائح. je vous propose de suivre ces pratiques. commencez simplement يعني بدا دابا كما تنقولوا en français. commencez simplement. agir d'abord بدا بعدا agir d'abord. rectifier ensuite وعاد عدل من بعد وغير من بعد. rectifier ensuite. s'il y a lieu recommencer tout à zéro. وياك عندك الوقت وعاود كل شيء كاع من جديد. et ne jamais rester inactif à la recherche du parfait. وما عمرك ما تبقى جالس وما ربع يدك تتسنى لو بارفي تتسنى حتى تزقد الامور عاد نبدا نقرا حتى تزقد الامور عاد نخدم هذه راه ما كايناش. agir d'abord هذا هو السر الاول. هذا هو يعني النصيحه الاولى انك خصك ديرها وهو commencer simplement et agir d'abord. مساله اخرى وهو définir vos objectifs. خصك بطبيعه الحال تحدد الاهداف ديالك وما يمكنش تبقى غادي هكا. لا خصك تعرف علاش تقرا الفرنسي. خصك تعرف علاش انت خدام. خصك تحدد واحد الهدف. هذاك الهدف هو اللي تعطينا داك لا موتيفاسيون باش نكملوا في المشوار. aussi gérer votre temps. نظم الوقت ديالك. ما يمكنش تبقى ناكل وانت مع البورطابل. ما يمكنش ناكل. راه جيتي تحسب داك الوقت اللي تتبقى جالس مع البورطابل جيتي تحسبو تلقى واحد ساعتين 3 ولا 4 ديال السوايع وانت جالس تلعب في البورطابل. يعني gérer votre temps. حدد الوقت ديالك ونظم. gérer votre temps. نظم الوقت ديالك. Puis aussi, vous pouvez déterminer une plage horaire
où vous ne travaillerez que sur vos tâches. ومن بعد يعني حاول تحدد واحد لا بلاج اورير، واحد المساحه زمنيه، واحد الفتره زمنيه اللي تخدم فيها فقط على الاهداف ديالك وعلى المهام ديالك وعلى داك الخدمه، على الهدف اللي باغي توصل له. ياك مساله اخرى وهي اوبليي لو مولتي تاش. وي اوبليي لو مولتي تاش، يعني نسى عليك انك دير بزاف ديال الحوايج ديرهم في دقه واحده كلها وعقله، ولكن سير على قد جهدك، ما ديرش فيها اينشتاين. ما يمكنش ما ديرش تقول لا بغيت نقرا الفرنسي والانجلي دقه واحده، لا قرا كل حاجه بوحدها، ما تلفش راسك. Et aussi supprimer les sources de distraction. Supprimer les sources de distraction. يعني حيد عليك داكشي اللي تيتلفك، يعني ماشي مثلا انت تقرا وطالق الموسيقى ولا تتلعب، راه ما يمكنش. aussi se récompenser هذه جايه من لا récompense وهو الثواب او الاجر. يعني مثلا درتي شي حاجه زوينه، حققتي واحد الهدف وبرع راسك، كافئ نفسك. يعني installer une forme de récompense de votre travail. يعني حاول تكافئ نفسك بشي حاجه، حاول تكافئ نفسك، هذه مزيانه هذه. يعني حتى النفس ديالنا خصنا ندلعوها شويه، يعني مره يعني منين تتحقق واحد الهدف بطبيعه الحال. شوف باش نختموا هذا الشيء كامل. pour conclure tout ça هي باش نختموا هذا الشيء كامل. arrêtez de penser je le ferai demain. arrêtez de penser. ما تبقاش تقول je le ferai demain، ما تبقاش تقول خليها حتى الغدا او غادي نديرها حتى الغدا. هاد الهضره هادي ما تبقاش تقولها. je le ferai demain ما تبقاش تقولها، ما تبقاش تقول حتى الغدا ونخدم هاد الشيء، ما تبقاش تقولها، ولكن قول mais pensez plutôt maintenant je m'y mets. ولكن دابا انا غادي نخدم، غنبدا دابا، غادي نقرا دابا. شوف باش تفهمي، لا بروكراستيناسيون ني با اون فاتاليتي. راه التسويف راه ماشي مساله حتميه. لا بروكراستيناسيون ني با اون فاتاليتي، يعني ماشي مساله حتميه. avec de la motivation et de l'organisation vous pouvez en venir à bout et ainsi réussir tous vos objectifs. يعني مع التنظيم الوقت ديالنا والحماس ديالنا راه ممكن نحققوا اهداف ديالنا، ممكن نحققوا الاهداف ديالنا ونحققوا فين الاهداف اللي باغيين نوصلوا ليهم.